مينا رغيد ضيفتي لهذه الحلقة. حضرتك تستخدمين اللابتوب؟ نعم. اكو فد آلية للكفيف يستخدم اللابتوب لو كنت تستعينين بأحد؟ ما كل شخص يحب القواعد هو يعني يكون مبدع بالكتابة. شنو سر هذا الشغف باللغة العربية عند مينا رغيد؟ يعني أنا خططت من البداية، قلت لك أنه خططت لازم أكون الأولى، بأسوأ الظروف لازم أكون الأولى. وجود احتلال داعش الإرهابي بلغ الذروة. نعم. هذا شنو كان تأثيره عليك؟ سنة مرحلة ثانية بكالوريوس أنا أخذت تكريم من معالي وزير التعليم العالي والبحث العلمي. شلون قدرت تحصلين على التعيين بالوقت اللي الآلاف وبعضهم حتى يطلعون أوائل وما يحصلون تعيين؟ طلعت الأولى على الكلية، الأولى على القسم، قسم اللغة العربية، والأولى على كلية الآداب، والأولى على جامعة الموصل.